الدنيا باردة واني لابس قمصلتي، يطلع من حلكي بخار وافتر بباب الشرجي. حسيت اني اكو واحد دا يمشي ورايا، لما التفتت عليه شفته ملثم خوفني. مشيت كل سرعتي، قام يصيح هو باسمي. هاي اول مرة هيج واحد يلحقني، فوته بمتاهات بس هو لازق ورايا. قلت هذا راح يقتلني، bye bye، هاي النهاية من كثر المتاهات. باوعت قلت ماكو، قمت ارقص وكيفت. بعد ما مشيت هواية، ورا شوية صار بوجهي عود. اني قلت ماكو، قمت اركض، انهزمت وهو يركض ورايا. راجعت روحي وقلت اني ما عندي شي ابد، لابس قبط ومناظر وكله اسود باسود. جابني باب الشرجي وفوتني من نايه، يمكن اني راح انخطف، bye bye، هاي النهايه. اوف من باب الشرجي، الا شوية كان قمت ابكي. خل احكي وياكم، خل احكي، خل احكي وياكم، خل احكي. اي اوف من باب الشرجي، الا شوية كان قمت ابكي. خل احكي وياكم، خل احكي، خل احكي وياكم، خل احكي. تعبت رجلي من المشي وهذا الواحد لازق بيا. باوعت اني ورايا، صاروا اربعة يلحقوني. قلت دولة يمكن ضدي، يمكن رابرية، وهالقد ما غاروا من صوتي جو يريدون يقتلوني. دخلت اني بفرع، شفت ثلاثة قدامي. كل ما افوت بفرع اشوف ثلاثة قدامي. معقولة كل هذولا رابرية؟ كوما ذولا يمكن بيهم 100. ما اقدر اني بعد، الضغط عندي صعد، مشايل اني فلوس، ما حد من عندهم ابتعد. قلت خلي اوقف وافتهم شو يريدون مني. التفتوا علي وقالوا انت دي بوي. عمي اني دي بوي، تفضلوا يا شباب. قالوا جاي ندور عليك، هاي اوراق واقلام. منو قال اني رسام؟ قالوا انت تغني راب، وقع لنا هنايا وانت صوتك حلو يا سلام.